السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأما الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه آمين يا رب العالمين. آمين. ما شاء الله. آمين يا رب العالمين. بارك الله في صوتك. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه
وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والشمس والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس صدق الله